برنامج الاستمطار الصناعي المغربي المعروف باسم غيث، الذي يعد أحد الحلول المبتكرة لزيادة تساقطات الأمطار باستخدام تقنية تلقيح السحب، أصبح يهدد حجم السحب المتجهة نحو جنوب إسبانيا وغرب الجزائر. كما أن عدة صحف ربطت استعمال المغرب لتقنية الاستمطار الصناعي بالفيضانات الأخيرة، وأن المغرب بات يملك سلاح جديد سيمكنه من خلق كوارث طبيعية فيما يعرف بحروب السحاب المفتعلة، والتي من خلالها يمكن التحكم في كمية الأمطار التي قد تهطل على دولة أخرى. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة دسمة للغاية، لأن البعض لا يعلم أن المغرب انخرط مبكرا في تطوير تقنيات الاستمطار الصناعي، وهذا التقدم التكنولوجي المغربي أصبح يقلق جيران المملكة خاصة الجزائر، والتي قطعت العلاقات الدبلوماسية مع جارتها المغرب، وقطعت إمدادات الغاز، وأغلقت مجالها الجوي أمام الطائرات المغربية، وفرضت حتى التأشيرة على المغاربة. وهذا قابله المغرب ببناء السدود والسير في ربطها ببعضها البعض من أجل تخزين أكثر قدر ممكن من المياه التي تهطل على المغرب، والتي جزء منها يذهب إلى مدن غرب الجزائر. ولكن في السنوات الأخيرة بدأت الكميات الذاهبة للجزائر في تقلص، وما سيزيد من الطين بلة هو تحويل مسار السحب الذاهبة لغرب الجزائر، وبالتالي التحكم في كميات الأمطار التي ستهطل على غرب الجزائر. وبناء عليه، هل يمكن للمغرب التحكم مستقبلا في حصة غرب الجزائر بأسره وجنوب إسبانيا مستقبلا؟ وهل الاستمطار الصناعي كان من أسباب فيضانات الأخيرة التي شهدها المغرب؟ وما هي معالم برنامج المغرب المعروف باسم غيث؟ وكيف أصبحت حروب السحاب في العالم أمر واقع ومصدر صراع جديد؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الفاصل. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لتصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث قال موقع التيمبو الإسباني في تقرير بعنوان خطط المغرب في الاستمطار وكيف تهدد إسبانيا أن الرباط أطلقت استراتيجية لتلقيح السحب، الأمر الذي يمكن أن يؤثر على إسبانيا. وذكر الموقع الإسباني أنه ونظرا للوضع الخطير ونقص الموارد، كان لدى المغرب خطط مختلفة لإدارة المياه منذ عقود، وتشمل هذه البرامج تلقيح السحب، وهو برنامج تنوي المملكة رغم أنه ليس جديد تعزيزه لزيادة هطول الأمطار. وعلى وجه التحديد، خصصت الحكومة المغربية حوالي 10 مليار يورو اعتبارا من عام 2023 لتشجيع تلقيح السحب بهدف توليد الأمطار بشكل مصطنع والتخفيف بطريقة أو بأخرى من الجفاف الهيكلي الذي يؤثر على المملكة. وفي إطار الخطة الوطنية لمحاربة شح المياه، يقوم المغرب بتطوير إجمالي 20 مشروعا لتلقيح السحب، والهدف هو زيادة هطول الأمطار في مناطق محددة من البلاد بنسبة تصل إلى 15%. ومع ذلك فإن حالة مشاريع تلقيح السحب 20 هذه ليست معروفة بعد على وجه اليقين، والأهداف المحددة هي مجرد تقديرات. ويفيد الموقع الإسباني بأنه ومع ذلك يجب الأخذ في الاعتبار أن تلقيح السحب ليس بالأمر المبتكر، حيث أنه يمارس منذ عدة عقود بنتائج متفاوتة. ومنذ الثمانينات قام المغرب بالبحث عن طرق مختلفة لزيادة إمدادات المياه من خلال تعديل المناخ، المعروف أيضا باسم الهندسة الجيولوجية المناخية. ويوضح بعض الخبراء أن تلقيح السحب يمكن أن يزيد من هطول الأمطار بنسبة تصل إلى 4%، وبالتالي زيادة المحاصيل الزراعية بنسبة تصل إلى 20%. ويقول التيمبو أن تنفيذ هذه المشاريع أثارت الشكوك في المنطقة، وخاصة في المناطق المجاورة مثل جنوب إسبانيا وغرب الجزائر، وبشكل بارز في سبتة ومليليا وبشار وتندوف وحتى تلمسان.
حيث يمكن أن يكون لتغيير الطقس بشكل مصطنع عواقب لا يمكن التنبؤ بها على المنطقة بأكملها، لأنه طول الأمطار يعتمد على التبخر الذي يقوم بشكل رئيسي في سواحل المغرب، خاصة على المحيط الأطلسي، ثم يصعد ذلك البخار في الهواء ويكون السحب، وفي حال وجود قدر معين من البرودة في الهواء تتحول تلك السحب إلى أمطار، وإذا كانت درجة الحرارة أقل من الصفر تهطل في شكل ثلوج. بالتالي السحب التي تهطل منها الأمطار على غرب الجزائر أساساً تم تشكيلها من مياه المحيط الأطلسي، والتي تمر عبر قمم جبال الأطلس التي تكون درجة حرارتها منخفضة، ما يساهم في تبريد السحب وهطول الأمطار في غرب الجزائر وحتى في وسط الجزائر، وكذلك في عدة مناطق من جنوب إسبانيا. فأغلب تلك السحب تتحول إلى أمطار، وهي قادمة بالأساس من المياه المقابلة للسواحل المغربية، لأن العملية للتبخر لا تحدث في البلدان ذات المناخ البارد نسبيا، بل تحتاج لدرجات حرارة عالية حتى تتم عملية التبخر، وبالتالي بخار الماء الذي يشكل السحاب هو بالأساس مغربي. لهذا قرر المغرب أن يستغل هذه الميزة والقيام بعملية الاستمطار الصناعي، وهذه العملية تقوم بتحفيز السحب من خلال استخدام الطائرات أو المولدات الأرضية وحقنها بجزئيات من الملح أو مواد كيميائية أخرى مثل يود الفضة، فتتشكل بلورات ثلجية تتكثف في المطر أو الثلج. ويتوفر البرنامج المغربي على طائرتين لتلقيح السحاب، وهما طائرة مختبر كينج إير 200 لتلقيح السحب الطبقية باستعمال خرطوشات مكونة من الملح أو النيترات للفضة، وتتوفر هذه الطائرة على مستشعرات لرصد معطيات الجوية والخصائص الميكروفيزيائية للسحب لتحسين عملية التلقيح، إضافة إلى طائرات ألفا جيت التي تستخدم لتلقيح السحب الركامية. كما يتم استعمال وسائل أرضية، حيث يتوفر البرنامج على 20 موقعا أرضيا مجهزا بمولدات أرضية لتلقيح السحب موزعة على 3 مراكز: بني ملال، أزلال والحاج. ويتم تنفيذ التدخلات في هذه المواقع عبر 20 مولدا على الأرض، بالإضافة إلى 3 مولدات متنقلة تستخدم بشكل متفرق للتدخلات الخاصة. ويتم تثبيت هذه المولدات على الأرض في المرتفعات الجبلية، وتستخدم مزيجا يحتوي على يودات الفضة ينتشر في الهواء أو تنقله الطيارات الصاعدة نحو السحاب. وتؤدي هذه العملية بحسب المنظمة العالمية للأرصاد الجوية لزيادة هطول الأمطار من السحابة الواحدة بنسبة تصل إلى 20% في الظروف المثالية. وهذا التطور المغربي في مجال تلقيح السحب حدث خلال توسيع برنامج الاستمطار الصناعي المعروف باسم غيث. هذا المشروع الذي أطلقه الملك الراحل الحسن الثاني في عام 1984 بعد سنوات من الجفاف، يعد أحد الحلول المبتكرة لزيادة تساقط الأمطار باستخدام تقنية تلقيح السحب. منذ إطلاقته شهد البرنامج تطورات كبيرة في مجالات التكنولوجيا والتطبيق الميداني، ما جعله معترفا به دوليا. وتتم عملية الاستمطار عبر وسائل جوية باستخدام طائرات متخصصة وأخرى أرضية موزعة على مناطق مستهدفة. وتعتزم الوزارة مواصلة هذا التوسع في عام 2025 بإضافة 12 موقعا آخر، مع إنشاء مركزين رئيسيين في منطقة تنسيفة الحوز وسوس ماسا، وهذا من شأنه أن يرفع عدد مواقع الاستمطار الصناعي في المغرب إلى 42 موقعا بحلول عام 25 موزعة على 7 مراكز أساسية. وتشمل أهداف البرنامج التأثير على القطاعات الاجتماعية والاقتصادية في البلاد. لهذا تم تشكيل لجنة وطنية عليا تضم عدة جهات، منها الدرك الملكي، القوات الجوية الملكية، ووزارة التجهيز والماء. كما قال وزير التجهيز والماء نزار بركة أن المغرب نفذ 121 عملية تلقيح سحاب خلال الفترة الممتدة بين 2017 و2021 باستخدام تقنيات جوية وأرضية، وذلك في إطار برنامج الاستمطار الصناعي غيث. جاء ذلك في رده على سؤال كتابي من المستشار البرلماني مصطفى الدحماني حول أداء هذا البرنامج. وتضاعف عدد عمليات تلقيح السحب منذ سنة 2021 إلى الآن، كما يشهد لهذا البرنامج بأنه حقق نجاحات مهمة في عمليات الاستمطار الصناعي التي أجريت سابقا في تحقيق زيادات في التساقطات تراوحت بين 14% و17%،
وفقا للتجارب التي أقيمت عام 84. وقد ساهمت هذه العملية في دعم القطاع الفلاحي الذي يعتمد بشكل كبير على الأمطار، خاصة في مناطق الأطلسي والمناطق الجبلية. ونال برنامج غيث اعترافا دوليا بفضل نتائجه الملموسة، حيث تم تكريمه في مناسبات عدة، من أبرزها المؤتمر الدولي الثامن للاستمطار الصناعي الذي نظم في الدار البيضاء سنة 2003، وفاز بجائزة الحسن الثاني للاستمطار الصناعي المنظمة في الإمارات العربية المتحدة سنة 2007. ومن ناحية أخرى تجدر الإشارة أنه يمكن أن تؤدي الأمطار الوفيرة في الأماكن التي لم تعتد فيها الجغرافيا والبيئة على الأمطار إلى توليد فيضانات وتدهور التربة وزيادة تآكلها، وفق ما ذكره الموقع الإسباني. وحسب المصدر ذاته يمكن أن يؤدي تلقيح السحب إلى تغير الرطوبة النسبية في الغلاف الجوي، وقد يؤدي ذلك الوضع إلى حالات جفاف في مناطق غير متوقعة أو أمطار غزيرة، لأن العواقب المترتبة على الهندسة الجيولوجية المناخية لا يمكن التنبؤ بها حاليا. ويشير الموقع الإسباني السابق ذكره إلى أنه وفي الواقع يمكن أن يسبب تغيير المناخ زيادة في الظواهر الجوية المتطرفة مثل العواصف والبرق وعواصف البرد وحتى الأعاصير، وفقا لبعض الخبراء. ودعا التقرير في ختامه إلى أنه لا بد من النظر في الصراع الجيوسياسي المحتمل الذي يمكن أن ينشأ بين الدول المتضررة مثل إسبانيا والمغرب والجزائر بسبب تغير الظروف البيئية بسبب قرار دولة واحدة، وأنا أتكلم عن الاستمطار الصناعي والفيضانات. فمع تزايد حدة الأمطار والسيول تساءل الكثيرون عما إذا كانت عملية الاستمطار الصناعي التي تستخدمها المملكة المغربية لتعزيز الموارد المائية قد ساهمت في تفاقم هذه الظاهرة. في هذا السياق أوضح السيد الحسين يعابد مسؤول التواصل بالمديرية العامة للأرصاد الجوية أن عملية الاستمطار الصناعي في إطار برنامج الغيث تخضع لبرنامج علمي دقيق ومعايير دولية صارمة، مشيرا إلى أنه لم تتم أي عملية تلقيح للسحب خلال التقلبات الجوية التي شهدتها مناطق الأطلس والسفوح الجنوبية الشرقية، والتي كانت السبب الرئيسي في الفيضانات، موضحا أن عملية الاستمطار لا تتم في مثل هذه الظروف الجوية القصوى، وأن السيولة الحالية هي نتيجة طبيعية للتقلبات الجوية الحادة التي شهدتها المنطقة، والتي تأتي في إطار التغيرات المناخية العالمية، وأن أغلب عمليات الاستمطار الصناعي تقام بالقرب من السدود حتى تساهم في رفع خزينة السدود المغربية التي فيها نقص حاد في مخزونات المياه. كما أشارت المديرية إلى أن هذا البرنامج يخضع لمراقبة دقيقة ويتم تنفيذ التدخلات بناء على تحليل علمي لحالات الجو وتجنب أي عمليات تلقيح قد تشكل خطرا على المناطق المعنية. وأكدت المديرية أن الاستمطار الصناعي يهدف إلى زيادة التساقطات المطرية والثلجية لتعزيز الأمن المائي بالمغرب ودعم القطاع الفلاحي وتحسين الظروف الاقتصادية والاجتماعية والتخفيف من آثار الجفاف نظرا لمشاكل نقص المياه. وكان أوضح علماء أن ظاهرة الفيضانات المفاجئة التي شهدها العالم خلال الشهر الماضي بعد موسم من موجات الحر القياسية تفاقمت بسبب ارتفاع درجات الحرارة التي جعلت الأرض أقل قدرة على امتصاص المياه، بسبب تقرير لصحيفة فاينانشال تايمز البريطانية، وهو فعلا ما أكده مرصد كوبرنيكوس لتغيير المناخ التابع للاتحاد الأوروبي، حيث أورد أن صيف عام 2024 كان الصيف الأكثر سخونة في العالم منذ بدء تسجيل درجة الحرارة. وذكر مرصد كوبرنيكوس في بيان له أن شهر أغسطس 2024 هو الأشد حرارة على مستوى العالم، إذ ارتفعت درجات الحرارة بمقدار 0.71 درجة فوق المتوسط المرجعي للفترة بين 91 وسنة 2020. وفي سياق متصل قال مدير المرصد كارلو: هنالك أدلة تشير إلى أن الزيادات في درجة الحرارة ستؤدي إلى زيادة كمية بخار الماء التي يمكن أن يحملها الغلاف الجوي، واسترسل تتوقع النماذج المناخية أن تترجم هذه الزيادة في بخار الماء إلى زيادة في هطول الأمطار بغزارة أكبر وبشكل متواتر، وبالتالي يمكن أن تساهم عملية الاستمطار الصناعي في تخفيف هطول الأمطار على مناطق معينة وتحميها من الفيضانات.
أي يتم تفريغ جزء مهم من شحنة السحاب في الأرض الصحراوية مثلا، مما يساهم في تنميتها ويساهم في الحد من تأثير الفيضانات التي قد تحدث في غرب الجزائر أو شرق المغرب أو حتى جنوب إسبانيا، خاصة وأن الفيضانات الأخيرة التي حدثت في المملكة كان سببها قدوم سحب كثيفة تحمل 5 أضعاف حجم الأمطار التي تهطل على أقاليم الجنوب الشرقي للمملكة في سنة واحدة، وهو رقم ضخم للغاية. وبالتالي في صورة حسن استغلال هذه التقنية ستساهم في توفير المياه والتقليل من حجم الفيضانات المحتملة، ولكن في الآن نفسه يمكن أن تمثل مصدر صراع جديد. ففي أعقاب الحرب العالمية الثانية وتزامنا مع بدء الحرب الباردة بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي، اهتمت المؤسسة العسكرية بعلوم الطقس والتغير المناخي، وأطلقت مشروعا لتوظيف الاستمطار كسلاح عسكري، والذي بدأت تجاربه الأولى في عام 1946 وخلال حرب فيتنام. وبعد فشل الولايات المتحدة من صد الهجمات الفيتنامية على القوات الأمريكية، استعان الجيش الأمريكي عام 1963 لأول مرة بطائراته من أجل حقن السحب وخلق جو ماطر لتعطيل الطرق الزراعية وقطع خطوط الإمدادات الفيتنامية في عملية أطلق عليها بوبي اي. يذكر أن هذه العملية كلفت الخزانة الأمريكية 3.5 مليون دولار. وردا على استخدام أمريكا الاستمطار لأهداف عسكرية، قدم الاتحاد السوفيتي عام 1974 مشروع اتفاقية للجمعية العامة للأمم المتحدة تحظر استخدام التعديل المناخي لأغراض عسكرية، دخل حيز التنفيذ عام 78. وعلى الرغم من الاتفاقية التي تحظر استخدام تقنية الاستمطار بشكل يضر بالبيئة ويخلق تغيرات مناخية شديدة في أماكن أخرى، إلا أن الهند تدعي بأن الصين تستهدف السحب القادمة إليها وتفرغها من حمولتها قبل وصولها إلى الهند، الأمر الذي زاد من حدة الجفاف في الهند وأثر سلبيا على الزراعة. وفي سياق مشابه اتهمت إيران في وقت سابق إسرائيل في اعتراض السحب المتجهة نحو إيران بغرض زيادة حدة الجفاف والقضاء على الزراعة ومنع تشكيل الثلوج فوق قمم الجبال الإيرانية. فخلال العقود الستة المنصرمة كثفت الصين من جهودها لتطوير واستخدام تقنية الاستمطار، والتي بسببها اتهمت الهند بكين باستخدام هذه التقنية لسرقة الأمطار الهندية واستخدام الأمطار كسلاح من أجل زيادة حدة الجفاف والقضاء على الزراعة في الأراضي الهندية في أواخر عام 2020. وفي أواخر عام 2020 كشفت الصين النقاب عن خططها الرامية للسيطرة على الطقس من خلال تقنية الاستمطار التي تهدف إلى إنتاج الأمطار والثلوج بشكل صناعي، والتي من خلالها ستكون قادرة على تغطية مساحة تصل إلى 5.5 مليون ميل مربع بحلول عام 2025، أي ما يعادل مساحة أكبر من الهند ب1.5 و10 أضعاف مساحة المغرب. ومنذ حوالي 6 عقود تستخدم الصين تقنية استمطار الغيوم وتجري تجارب موسعة عليها، حيث وظفت طائراتها ومدافعها من أجل تلقيح السحب بيودات الفضة أو الثلج الجاف أي ثنائي أكسيد الكربون، وهو ما يسمى بعملية الاستمطار من خلال تقنية بذر السحاب كلود سيدينج، والتي وحتى وقت قريب كانت تستخدمها بكين على مستوى محلي صغير نسبيا للتخفيف من الجفاف الذي يضرب الأراضي الزراعية أو لمنع تساقطات الأمطار وإخلاء السماء من السحب في المناسبات الكبرى، كما حدث في أولمبياد بكين عام 2008 حتى لا تهطل الأمطار على الملعب. الهند من جانبها قلقة ومتوجسة من التحركات الصينية المتسارعة لتطوير هذه التقنية التي تلحق أضرارا بالغة بالهند والدول الآسيوية الأخرى المحيطة بالصين، خصوصا بعد إعلان بكين عن مشروعها الجديد المسمى نظام متطور لتعديل الطقس، والذي سيكون جاهزا بحلول عام 2025 أي العام المقبل، فضلا عن مشروعها السابق الذي أطلقته في عام 2017 وخصصت له ميزانية تتجاوز 168 مليون دولار من أجل تغطية ما يقارب 10% من الأراضي الصينية. والجزائر نفسها متوجسة من تعاظم قدرات المغرب في هذا المجال
لأن المغرب يمكن أن يصبح متحكم بشكل كبير في مستوى التساقطات على الجزائر، وهذا سيزيد من الفقر المائي في الجزائر، والتي شرعت منذ مدة في استنزاف الثروات المائية المشتركة مع المغرب عبر حفر آبار عميقة جدا لاستنزاف الفرشة المائية يفوق عمقها 400 متر، بينما يتشبث المغاربة بالضوابط القديمة التي تمنع تجاوز عتبة 30 أو 40 متر في حفر الآبار. بالتالي التكنولوجيا تتطور، ومعها تتطور مجالات المنافسة، ومعها يسهر فريق عرب شو لتبسيط المفاهيم وتعريفكم بما يدور حوله. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى تأتيكم حلقاتنا أولا بأول، والتي تأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.